مرحبا بكم في فيديو جديدة ديالي على القناة ديالي روعه بيوتي. وان شاء الله هذا الفيديو غادي تكون على واحد الموضوع اللي بزاف منكم طلبوه مني، وهو la cire، العقدة ديال البنات، les poils. Donc ان شاء الله j'ai décidé انني باش نكفر على الخطايا اللي درت معكم، وحيت هذا الفيديو شحال هادي نتوما كتقولوها ليا، قلت غادي نعطي كل حاجة حقها، غادي ندير عليها فيديو. وقبل ما غادي ندوز la première partie غادي نقول لكم البنات تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر، يعني من zéro ثانية حتى l'infini ثانية، المهم حتى الاخر ديال الفيديو. علاش؟ حيت tout simplement بعض الخطرات كنقول شي هضره اللي كتكون مهمة بزاف في هذيك la période اللي نتوما كتحيدوها، et donc كيوصلوني des questions من التحت روعه كيفاش وكيفاش، alors كنكون déjà جاوبتهم. عباد الله تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر. Bisous. ونبداو ب la première partie اللي هي conseils d'utilisation. اول نصيحة غادي نعطيكم هي انكم ديروا واحد ال gommage قبل بنهار. Donc هنايا تقدروا تستعملوا مثلا هذوك les gommages اللي كيكونوا كيتباعوا في des pots ولا sous forme de tube، وغادي ديروا ال gommage la partie concernée. مثلا غادي تحيدوا les jambes ديالكم، غادي تابليكيوها وغتبقاو ديروا des mouvements circulaires، mais بحال غاديين في le sens تاع القلب، c'est-à-dire هادي la jambe ديالكم، donc القلب باقي الفوق ماشي لتحت، باقي الفوق. Donc غتبقاو ديروا بحال هكا غاديين في le sens الفوق. تاني gommage تقدروا ديروه هو ال gommage البلدي، وهو الكيس والصابون البلدي. ومن الاحسن انكم تمشيو للحمام، ولا الا كنتو في الدار ديروا واحد الحمام سخون مزيان. Tout simplement هاد ال gommage لياش كيصلح هو انكم كتحيدوا la peau morte، وثاني حاجة les pores ديال le corps ديالكم كيتحلوا. هنايا الفائدة ديالو c'est que ملي كديروا la cire كتحيد لكم الزغبه من الجدر ديالها. وثالث حاجة عندكم داك الزغب اللي كيكون واحد تحت الجلدة حتى هو كيتحيد غير مع داك ال gommage، وكتكون واحد l'épilation اللي احسن واحسن، واللحم ديالكم كتخرج رطبه، ماشي كتلقاو من بعد ناني باقي واحد الزغب واحد تحت الجلدة وكنوليو في ما هي وما لونها. ورابع حاجة هي انه ما كينوضوش لكم، ماشي كتيفيتو انه ينوض لكم هذوك الحبوب اللي كنتو سولتوني عليه البارح من حطيت لكم les questions. Donc هذاك الحبوب اللي كينوض من بعد l'épilation كتيفيتوه غير بال gommage. اما الا كنتو من الناس اللي تضرهم la cire وخوافه شوية وما تقدروش يصبروا، فهنا غنعطيكم des conseils. اولهم هي انكم تشربوا Doliprane بنص ساعة قبل من l'épilation ديالكم، نص ساعة. علاش؟ حيت الله غيخدم هاد الدواء ويعطي l'effet ديالو. Donc Doliprane غادي ينقص لكم من داك الحريق اللي غادي يجيكم. ثاني astuce هي انكم غادي تستعملوا طالك في la zone اللي غادي تيبيليوها. عادي غادي تشدوا طالك، غادي تلوحوا مثلا، لا درت بزاف، غاديروه هنايا وغادي تدهنوه مزيان بحال هكا، غادي تاليمينيو l'excès، et après غادي تابليكيو la cire ديالكم. وهنايا astuce اخر اللي غنعطيكم c'est que قبل ما تجروا la cire ديالكم vaut mieux انكم دائما تجبدوا اللحم باش ما تقصحوش اكثر واكثر. Donc ها حنا درنا la cire وها حنا سالينا وها حنا كلشي، ولكن حرقنا واحد la partie في le corps ديالنا. Donc هنا vite fait غادي تاخذوا Biafine وغادي تحطوها على la partie اللي حرقتوها. Biafine زوينة، ما كتخليش لكم les traces، ما كتخلي لكم حتى نطاعي ما والو. Donc c'est top Biafine بالنسبة للناس اللي تيحرقوا ريوسهم غير ب la cire. ثاني حاجة غادي نقول لكم c'est que باش ديروا اللحم ديالكم، باش ايفيتو هذوك مثلا داك الحبيبات الحمار حاجاكم، داك الحبيبات الحمراء اللي كيخرجوا لكم في le corps ديالكم، c'est que احسن حاجة غادي تستعملوا des crèmes ولا des huiles اللي كيكونوا مثلا à base تاع الخزامه، ولا à base تاع اللوز حتى هو زوين، ولا l'aloe vera. L'aloe vera راها معروفة اصلا حتى الا كنتي محروق كتبرد عليك هذاك الحرق وما تتخليش نهائيا les taches. Donc هاد ثلاثة زوينين بزاف من بعد l'épilation. وما تنساوش مثلا بغيتو تيدغاتيو le corps ديالكم، تيدغاتيو les parties اللي درتو لهم la cire، احسن حاجة هي ال beurre de karité، c'est vraiment top. عرفتي كنحس براسي انني من درت واحد play ما عاودش سكت نهائيا في la vidéo. Donc j'espère انكم تكونوا استفدتوا معايا، وشي حاجة اللي ما كنتوش عارفينها قبل تعرفوها دابا. وغادي نقول لكم. N'hésitez pas انكم ديروا لي des pouces bleus باش تعاونوني وانكم كتشجعوني باش ندير des vidéos اكثر واكثر، وما تنساوش انكم تابوناو ل ma chaîne باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي، وانكم تبارطاجيو مع صحابكم et tout، غير كتعاونوني. Donc merci merci beaucoup. Et غادي نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله في la vidéo الجاية واللي هي غادي بنفس اللبسه بنفس كلشي، وهنا غادي ندوي على la première méthode ديال l'épilation. غادي نقول لكم bisous.